بعد ما الحمد لله الشركة اللي انت مقدم عليها عبرتك وردت عليك يعني، وقالت لك تعالى نعمل لك انترفيو. ليلة الانترفيو دي صدقني انت ممكن تلاقي نفسك واحد تاني، سواء حصل لك الموقف ده او ما حصلكش او مش هيحصل لك. فانا هقول لك على اللي بيحصل في الانترفيو. بعض الناس تلاقيهم جابوا كمية كراريس قد كده وقطعوا في ورق ويرموا على امل ان هم يحفظوا الكلمتين اللي هيرسلهم للراجل تاني يوم. بمعلومتك هو هيقوم من هنا هينسى كل اللي كتبه ده، فتضيع فلوس على الفاضي. بالفلوس اللي انت تجيب بيها الورقه دي روح هات لك شاورما، وحاول تبطل روح العفانه شويه اللي جواك وتصرف شويه في اللبس وتجيب لك كيس وبنطلون محترم كده، عشان على الاقل لو ما اخدوش بخبرتك اللي مش موجوده ياخدوا بمظهرك وتبقى ايه يعني زي واجهه كده محترمه للشركه. في الشركات بتقبل حد في الزمن المهجر ده، وانت في الانترفيو هتلاقيهم بيتكلموا كلام كده مش مفهوم يعني، زي لو كنت شجرة، لو كنت كلب، لو في 6 حيوانات، لو مش عارف كنت جماد كده يعني، كلام مفهوش لازمة يعني. سايرهم وخلاص. وحاول تبقى زي واحد صاحبنا كده معروف، هو معروف يعني بس مش هنقول اسمه، لما يسألوك عن الشغل كده لهم انا بحب الشغل واموت في الشغل واقطع نفسي عشان الشغل، عيبي اني باجي على نفسي عشان الشغل. معنى كده ان لو جات لك عروض تانية لشركة تانية هتروح وتسيبنا؟ اه عادي، ما دام هيدفعوا اكتر.